Oh. مزيان، تبارك الله عليك. سليم. مزيان. مزيانه، بخير. تفضل تفضل مدام، تفضل. الله يخليك، قرب من الكرسي شويه. تفضل تفضل تفضل، مرحبا، نهار كبير، مرحبا. الله يبارك. نهار كبير. دكتور، واش كاين شي جديد على الحالة ديال بنتي؟ هاتينا عارف هي اللي عندي، وكنشوف حالتها كتزيد تدهور نهار على نهار. السيد طبيب، انا من الساعة نخسر الثروة ديالي كامل نشوف بنتي مزيانه. ان شاء الله. للاسف حنا عملنا المجهود ديالنا كامل، ولكن كما كتعرفوا بلي الحالة اللي بنتكم هي واحد الحالة نادره. حاولنا اننا نقوموا بجميع الاجراءات الممكنه، لكن الله غالب، الفصيله ديال الدم ديال بنتكم نادرة بزاف. ولكن الحمد لله، في اخر لحظه، بعد ما كنا فقدنا الامل بتاتا، جا واحد الانسان اللي شرفت على التحاليل ديالو شخصيا، وهو من مسمح. الحمد لله النتيجة بانت، وهادشي باش عيطتكم اليوم. وكنظن ان ما كاينش شي مانع حاليا اننا نقوم بالعمليه، لان التحاليل مطابقه الفصيله ديال الدم ديال بنتكم. بصح شكون هذا الدكتور؟ الله يكثر خير، ما كرهتش زعما نشوفو. ولا لا، اش من خير؟ شني باغي تشوفو؟ راه هو يدي الفلوس. السيد طبيب، اطلقنا السيد طبيب. لا حول ولا قوة إلا بالله. علاش سي الطبيب؟ دخلي ديك السيد اللي كنت على برا، يلاه tout de suite. سيدي تكلم سي الطبيب. هذا هو الانسان اللي تحكم عليه، هذا هو الانسان اللي بان في اخر لحظه، وكيبان كما بان في التحاليل الفصيله ديال الدم ديالو كتوافق الفصيله ديال الدم ديال بنتكم، وبالتالي فهذا هو الانسان لا يمنح الكلوه ديالو لبنتكم. سيد شاف الاعلان اللي عملنا في الجريدة والتحق بنا بالمستشفى. سي الطبيب، ديك المبلغ اللي كنا اتفقنا معاه، واش نسلموه من السيد ولا ندفعوه على حساب العيادة تاعكم؟ سي محمد، شنو بان لك؟ واش المبلغ ندفعوه في الحساب ديالنا ولا عندك شي حساب نزلوا لك هذا المبلغ هذا؟ اسمع سي طبيب، هادشي انا عملته بدون مقابل، ربي اللي غيجازيني على هادشي هذا. سمعتي سي الزبير؟ سمعتي لاله ماريا؟ هذا هو الانسان اللي هضرت عليه. واخ يمكن لك تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي أكرمني قضاء حوائج.